الفصل 11. المشكلة تكمن في رأسها. بدا غضب باتريشا حديث العهد في ذروته. أشعر بغضب عارم من الأطباء. لقد تعرضت للإهانة، لقد استهانوا بي. قيل لي في وجهي إنني أزيف مرضي. قيل لي إن علي التوقف عن استشارة أطباء آخرين. قيل لي إنني لا أشعر بالألم. خضعت باتريشا موظفة المبيعات لعملية استئصال للمرارة في عام 1991 عندما كانت في 28 من عمرها، لكن آلام البطن ظلت تداهمها. كان لدي ما أطلقت عليه اسم نوبات المرارة الوهمية. كنت أعاني ألما كما لو أني منفوخة بالهواء لأقصى حد. يتفاقم الألم ثم أتقيأ، وعندها أشعر بتحسن لبعض الوقت. أذهب إلى الطوارئ فيتجاهلونني أو يقولون أنت لا تملكين مرارة، ومن ثم لا يمكن أن تعاني تلك الأعراض. ثم بدأت أتحسس من بعض الأطعمة وأصاب بالإسهال بتواتر أكبر. بعد زيارة العديد من الأطباء وإجراء العديد من الفحوصات، شخصت حالة باتريشا بأنها متلازمة القولون العصبي. تصف المصطلحات الطبية القولون العصبي بأنه اضطراب وظيفي. كلمة وظيفي تشير إلى حالة يتعذر فيها تفسير الأعراض بوجود أي خلل تشريحي أو مرضي أو بيوكيميائي، ولا يمكن كذلك نسبها إلى العدوى. اعتاد الأطباء الإشاحة بنظرهم عند التقاء مريض يعاني أعراضا وظيفية، نظرا إلى أن كلمة وظيفي ترمز طبيا إلى أن المشكلة تكمن في رأسه، وهناك شيء من الحقيقة في ذلك. فمعاناة المريض تكمن جزئيا في مخه، ولكن ليس بالمعنى المهين الانتقاصي الذي توحي به عبارة المشكلة تكمن في رأسه. كما سنرى، يتشابه تاريخ فيونا الطبي وتجربتها في أقسام الطوارئ إلى درجة ملحوظة مع تجربة باتريشا. ففي عام 1989 عندما كانت في أوائل العشرينيات من عمرها، خضعت هي الأخرى لعملية استئصال المرارة، ولم تتحسن آلام بطنها. تقول: منذ ذلك الحين وأنا أعاني تلك الآلام، تشنج حاد لا تفسير له، وجع أجروا كل اختبار ذكر في الكتب الطبية من أجل تفسيره ولم يصلوا إلى شيء، لذلك شخصوه بالقولون العصبي. لا مشكلة لدي مع الإسهال أو الإمساك، إن مشكلتي كلها مع الألم. الألم شديد هنا. علقت قائلا: ما تصفينه ليس قولونا عصبيا على وجه الدقة. هذا ما كنت أردده طوال الوقت. لقد شخصت به منذ كانوا يدعونه القولون التشنجي، ثم أصبحوا يدعونه القولون العصبي. شخصني به أحد الأطباء في تورونتو. خضعت للفحص بمناظير المعدة وأشعة البريم السينية، ووصفوا لي جميع الأدوية. جربوا معي 3 أو 4 أدوية مختلفة، ولم تجدي الحبوب نفعا قط. تمضي شهور دون التعرض لأي نوبة، ثم تداهمني أيام زاخرة بها. أحيانا تستمر لدقيقتين، وفي أحيان أخرى تكون مضنية وتستمر لساعات.
آلام حادة ثابتة تشنجية أعجز معها عن التنفس، ألم كاسح حقا. في الأيام الماضية كانت النوبات شديدة السوء، قد تصيبني نوبة تستمر لساعة لكنها تمر علي كأنها سنة. عندما كنت في تورونتو لم يعرفوا ما خطبي، كانوا يحجزونني في المستشفى ويوصلونني بمحلول الديميرول بحيث أستطيع مداواة نفسي كلما أصابتني النوبة. قالت لي بعض الممرضات إنني أذهب فقط لجذب الانتباه والحصول على المزيد من العقاقير المخدرة، وبأني أدمنتها. كنت أرد عليهن فلتتوقفن إذن عن إعطائي إياها. كل ما تفعله تلك العقاقير هو أن تجعلني أنام. تلك هي الطريقة الوحيدة التي تساعد بها مع الألم. لطالما كرهت المسكنات. على الرغم من أن ألم البطن سمة بارزة لمتلازمة القولون العصبي، فإن الألم نفسه ليس كافيا للتشخيص وفقا لتعريف المرض الحالي. فالشخص يعتبر مصابا بالقولون العصبي إن كان يعاني آلاما في البطن مصحوبة باضطرابات في وظيفة الأمعاء مثل الإسهال أو الإمساك، مع عدم وجود اختلالات أخرى. قد تختلف الأعراض من شخص لآخر أو حتى لدى نفس الشخص من وقت لآخر. فعلى سبيل المثال، لا تتبع اضطرابات الأمعاء لدى باتريشا نمطا واحدا. تقول إنني أتأرجح بين الإمساك والإسهال، لا أكون في الحالة الطبيعية إلا نادرا. قد تمضي أيام دون الذهاب إلى المرحاض، وعندما أذهب يداهمني الإسهال. أحيانا يحدث عدة مرات في اليوم، وفي أحيان أخرى قد أبقى في المرحاض ل3 ساعات في المرة. الشيء الوحيد الثابت هو عدم وجود اتساق. أحيانا يكون الأمر أشبه بانفجار، وفي أحيان أخرى لا يكون كذلك. ثمة أعراض أخرى تشيع ملاحظتها على الرغم من أنها ليست ضرورية للتشخيص. فمن الشائع أن يصف مرضى القولون العصبي البراز بأنه متكتل أو صغير ويشبه الحبيبات، أو على النقيض بأنه لين وذو قوام مائي. قد يجدون أنفسهم مضطرين إلى الدفع بقوة بسبب شعورهم بأنهم لم يفرغوا أمعاءهم تماما، وكثيرا ما يذكرون خروج مخاط مع البراز. ومن الشائع أيضا إحساس الانتفاخ أو تضخم البطن. يقال إن متلازمة القولون العصبي تؤثر على ما يصل إلى 17% من سكان العالم الصناعي، وأنها السبب الأكثر شيوعا لإحالة المرضى إلى أطباء الجهاز الهضمي. والغريب أن معظم من يعانون أعراضا تؤهلهم للتشخيص به لا يستشيرون الأطباء. إن الانزعاج الغريزي في مهنة الطب من عدم اليقين يعقد الحياة بشكل هائل لمرضى مثل باتريشا وفيونا. فنحن الأطباء نتوقع أن يشكو الناس من أمراض تندرج بدقة تحت فئات الأعراض، وتحمل نتائج مرضية لا لبس فيها. كما يقول اختصاصي الجهاز الهضمي دكتور دوغلاس دارسمن: منذ 40 عاما لاحظ رينيه فوكس عالم الاجتماع الطبي أن إحدى أصعب المراحل الانتقالية على طلاب الطب هو قبول عدم اليقين المتأصل في مهنة الطب،
ذلك لأن نموذج الطب الأحيائي ينشئ حالة من عدم اليقين كلما تعلق الأمر بأعراض شائعة لا تفسرها الأمراض المزمنة. ينبع عدم اليقين ذلك من ارتيابنا الفطري في رواية المريض عندما نعجز عن مطابقتها مع البيانات المجردة لتقنيات الفحص البدني أو عمليات المسح أو الأشعة السينية أو اختبارات الدم أو المناظير أو الخزعات أو أدوات التشخيص الكهربائي. في مثل تلك الحالات تفاجأ الشاكية بأن الأطباء يرفضون أعراضها، والأسوأ أنها قد تتهم بالسعي وراء العقاقير المخدرة، أو بأنها مصابة بمرض عصبي أو متلاعبة أو تسعى فقط لجذب الانتباه. غالبا ما يجد مرضى القولون العصبي وكذلك الأشخاص المصابون بمتلازمة الإعياء المزمن والفيبروميالجيا أنفسهم في هذا الموقف. ماجدة طبيبة وأذكى من أن تذهب إلى أقسام الطوارئ بسبب آلام بطنها المضنية، وقد شخصت هي الأخرى بمتلازمة القولون العصبي. تقول: كنت أعاني أغلب الوقت الألم والانتفاخ، لم يستطع أحد اكتشاف أي خطب بي، لذلك انتهينا إلى أنه القولون العصبي. خضعت لتنظير القولون وكل شيء، ولم نعثر على أي مشكلات أخرى. أحسب أن بإمكانك تسميته التشخيص بالاستبعاد. لم يمر علي يوم واحد تقريبا دون أن أشعر بالمغص. كنت أستلقي أحيانا على أرضية مكتبي وأضع وسائد تدفئة، وأتساءل كيف عساي أتجاوز النهار، وكيف عساي أقود سيارتي إلى المنزل. كان الألم حادا إلى أبعد الحدود ومتكررا. كنت أعاني آلام البطن بنسبة 80 أو 90% من الوقت. لم تمر فترة منتصف الظهيرة في أي يوم دون أن أشعر بألم في البطن لسنوات. كنت موقنة بأن مكاني هو الطوارئ في مرات عديدة مع ذاك القدر من الألم، لكني أوثر الابتعاد عن تلك الأماكن ببساطة لأني أعرف ما يحدث هناك. لم أظن أن شيئا مفيدا سيحدث. لم أذهب، ولكن ليس لغياب الألم. عندما لا ينظر إلى ألم القولون العصبي على أنه تخيلات عصبية لدى المريض، كان يعتقد حتى وقت قريب أنه هو وآلام البطن غير المشخصة بوجه عام ناتج تماما عن تقلصات غير منتظمة في الأمعاء. ومن هنا جاءت عبارات مثل القولون التشنجي. والآن أثبت العلم أن الخلل الوظيفي في تلك الاضطرابات لا يكمن فقط في القناة الهضمية نفسها. المشكلة الأساسية هي الطريقة التي يستشعر بها الجهاز العصبي الألم ويقيمه ويفسره. أدت العديد من المشاهدات إلى هذا الفهم الجديد لمشكلات البطن. أكثرها إثارة للاهتمام هو الاكتشافات الجديدة التي استنتجت من الدراسات الكهربائية والمسح الضوئي للمخ. فعندما يستحث انتفاخ الأمعاء اصطناعيا، فإن نمط الاستجابة في أدمغة الأفراد الذين يعانون آلاما بطنية وظيفية يختلف اختلافا مميزا عن نشاط أدمغة أولئك الذين لا يشكون من الألم. يمكن كذلك دراسة الألم الناتج عن انتفاخ القولون أو أجزاء أخرى من الأمعاء عن طريق
إدخال منظار في الأمعاء ثم نفخ بالون متصل بالمنظار. في مثل هذه الدراسات تبدي مجموعات مرضى الاختلال الوظيفي بشكل متكرر حساسية مفرطة اتجاه الانتفاخ، ويفيدون بأن الألم الناتج عن تلك العملية مشابه للألم الذي يعانونه عادة. قارنت إحدى الدراسات الآثار الناتجة عن نفخ بالون داخل القولون لدى مجموعة من مرضى القولون العصبي ومجموعة من الأصحاء. سبب نفخ بالون بمقدار 60 ملي ألما لدى 6% من الأصحاء و55% من مرضى القولون العصبي. كان مقدار التشنج في جدار القناة الهضمية عند درجات مختلفة من النفخ متشابها في المجموعتين، ومع ذلك زاد معدل الألم المرتبط بتشنج الجدار بنحو 10 أضعاف في مجموعة مرضى القولون العصبي. أجريت تجارب مشابهة على مناطق أخرى في الجهاز الهضمي من المريء إلى الأمعاء الدقيقة، واتضح أن في حالة آلام البطن الوظيفية ينقل الجهاز العصبي الرسائل الفسيولوجية من القناة الهضمية ويستقبلها المخ بطريقة مغايرة. كتب دكتور دارسمين: ثمة مجال بحثي جديد لدراسة المرضى الذين يعانون هذه الاضطرابات. فبعد عقود من دراسة الاختلافات بين الأصحاء ومرضى القولون العصبي فيما يتعلق بفسيولوجيا الجهاز الهضمي، صرنا الآن نرى الاختلافات في فسيولوجيا المخ. يوجد نوع من المسح الضوئي يعرف باسم التصوير المقطعي البوزيتروني، والذي يقيس نشاط مناطق المخ من خلال تسجيل التغيرات في تدفق الدم. عندما يشهد الأشخاص محل الدراسة انتفاخا في المستقيم، يحدد التصوير المقطعي البوزيتروني أي جزء من المخ يسجل الاستجابة عند انتفاخ المستقيم أو حتى توقع حدوثه. تنشط قشرة الفص الجبهي لدى مرضى القولون العصبي، وهي منطقة غير نشطة بطبيعتها. قشرة الفص الجبهي هي المنطقة التي يخزن فيها المخ الذكريات العاطفية. تترجم هذه المنطقة المؤثرات الحالية، جسدية كانت أو نفسية، في ضوء التجارب السابقة والتي قد تعود إلى الطفولة. النشاط في هذا الجزء من المخ يعني وقوع حدث ذي أهمية عاطفية. في حالة الأشخاص الذين يشهدون ضغطا نفسيا مزمنا، تظل قشرة الفص الجبهي والمناطق ذات الصلة في حالة من اليقظة المفرطة تحسبا لوقوع خطر. إن نشاط الفص الجبهي ليس قرارا واعيا يأخذه الفرد، وإنما هو نتيجة تحفيز تلقائي للمسارات العصبية مبرمج منذ أمد بعيد. في دراسة أخرى، كان المدى الكهربائي لموجات المخ الناتج عن المؤثرات الصوتية أكبر في مرضى القولون العصبي مقارنة بالأشخاص الطبيعيين، مما يشير مرة أخرى إلى فرط اليقظة الفسيولوجية. ما السر وراء تلك الاستجابات المغايرة للجهاز العصبي؟ تبزغ الإجابة عندما ننظر ليس فقط إلى أعضاء الإنسان ولكن إلى حياته. ثمة نسبة عالية من الأذى في تاريخ المرضى الذين يعانون أمراضا معوية، ولا سيما مرضى القولون العصبي والاضطرابات الوظيفية الأخرى. في دراسة أجريت عام 1990 على مريضات نساء
بعيادة أمراض الجهاز الهضمي التابعة لكلية الطب في نورث كارولينا. أفادت 44% من النساء بأنهن تعرضن لنوع من الاعتداء الجنسي أو الجسدي. أولئك اللائي تعرضن للإيذاء كن أكثر عرضة ب4 مرات للإصابة بآلام الحوض، وب2 إلى 3 مرات للإصابة بأعراض غير بطنية مثل الصداع وآلام الظهر والإعياء، فضلا عن الخضوع لعمليات جراحية نادرة بمعدل أكبر. وفي دراسة أحدث للمركز نفسه كان ثلث النساء قيد الدراسة قد تعرضن لاعتداء جسدي أو جنسي أو كليهما. ومرة أخرى كانت المريضات اللاتي تعرضن للاعتداء أكثر عرضة للخضوع لعمليات جراحية مختلفة مثل عمليات المرارة واستئصال الرحم وشق البطن، كما كن يعانين ألما أكبر ويشهدن أعراضا جسمانية لا تتعلق بالمعدة أو الأمعاء، ويقضين أياما طريحات الفراش، ويعانين الاضطرابات النفسية والإعاقة الوظيفية مقارنة بمن لم يتعرضن للاعتداء الجنسي. من البديهي أن الإصابات الجسدية المباشرة، الكدمات المخية الخطيرة أو القطع أو الكدم في أحد الأعصاب، يمكن أن تشوش الجهاز العصبي من الناحية الفسيولوجية، ولكن كيف للصدمة النفسية أن تؤثر في إحساس المرء بالألم؟ يحتوي الجهاز العصبي للقناة الهضمية على قرابة 100 مليون خلية. نحن نملك في الأمعاء الدقيقة وحدها نفس عدد الخلايا الموجودة في العمود الفقري بأكمله. تطلع هذه الأعصاب بما هو أكثر من تنسيق عمليات الهضم وامتصاص الطعام والتخلص من الفضلات، فهي تشكل أيضا جزءا من جهازنا الحسي. تستجيب القناة الهضمية للمؤثرات العاطفية من خلال تقلصات العضلات وتغيرات تدفق الدم وإفراز العديد من المواد النشطة بيولوجيا. يعد هذا التكامل بين المخ والقناة الهضمية ضروريا للبقاء على قيد الحياة، فقد يقتضي الأمر مثلا تحويل كميات دم كبيرة من الأمعاء إلى القلب وعضلات الأطراف في أي لحظة. وفي المقابل فإن القناة الهضمية مزودة بوفرة من الأعصاب الحسية التي تنقل المعلومات إلى المخ، وعلى عكس ما كان يعتقد حتى وقت قريب، فإن عدد الألياف العصبية الصاعدة من الأمعاء إلى المخ يتجاوز إلى حد بعيد عدد الألياف العصبية الهابطة من المخ إلى القناة الهضمية. ينقل المخ المعلومات من الأعضاء الحسية مثل العينين أو الجلد أو الأذنين إلى القناة الهضمية، أو بمعنى أصح ينقل تفسير المراكز العاطفية المخية لهذه المعلومات، وعندئذ تدعم الأنشطة الفسيولوجية في القناة الهضمية هذا التفسير العاطفي، وترسل إلى المخ إشارات تتسبب في إثارة مشاعر بطن، مشاعر حدس يمكننا استيعابها بصورة واعية. لو فقدنا اتصالنا بمشاعر الحدس تلك لصار العالم أقل أمانا. من الجلي أن الحياة لن تصبح صالحة للعيش لو شعرنا بكل نشاط ضئيل يحدث في أجسادنا، فلا بد أن تتم عمليات الهضم والتنفس وتدفق الدم إلى الأعضاء أو الأطراف وغيرها من الوظائف الأخرى من دون أن نعي بها. لا بد من وجود حد أدنى لا يسجل المخ الإحساس قبله
حد تقبل عنده المؤثرات دون ملاحظتها، لكن بمجرد أن تتعداه ينتبه المخ للخطر المحتمل من الداخل أو الخارج. بمعنى آخر، لا بد من وجود ترموستات دقيق للألم والأحاسيس الأخرى. عندما تتكرر التجارب الموجعة يصبح الجهاز العصبي مفرط الحساسية، لذلك ونتيجة للصدمة النفسية يحدث تعديل في نقل النخاع الشوكي للألم من القناة الهضمية إلى المخ. تثار الأعصاب المعنية بسبب أضعف المؤثرات، وكلما زادت شدة الصدمة أصبح الحد الذي يبدأ عنده الإحساس أدنى، وبهذا تؤدي كمية عادية من الغازات في تجويف الأمعاء وقدر عادي من التشنج في جدار الأمعاء إلى التسبب في ألم لدى الشخص المتحسس. في الوقت نفسه تصبح مناطق الفص الجبهي من القشرة في حالة يقظة مفرطة، وتتلقى إشارات تهديد من العمليات الفسيولوجية العادية. فإلى جانب الألم الزائد، أبلغ مرضى القولون العصبي عن مستويات أعلى من القلق والتأهب والإعياء في أثناء انتفاخ المستقيم مقارنة بالأشخاص الأصحاء. في أثناء الضغط النفسي يضخم نشاط المناطق القشرية من إحساس الخطر. دكتور لين تشان هي أستاذة مساعدة في كلية الطب بجامعة كاليفورنيا في لوس أنجلوس، ومديرة مشاركة لبرنامج الأمراض العصبية المعوية بجامعة كاليفورنيا في لوس أنجلوس. وقد لخصت الفهم الحالي لمتلازمة القولون العصبي بهذه الطريقة: تساهم الضغوطات الخارجية والداخلية كلاهما في نشأة متلازمة القولون العصبي. تشمل الضغوطات الخارجية سوء المعاملة في أثناء الطفولة ومسببات الضغط المرضية الأخرى، والتي تعدل قوة استجابة الضغط النفسي وتجعل الفرد المستعد أكثر عرضة للإصابة بالقولون العصبي. في وقت لاحق من حياته يمكن أن تساهم العدوى والجراحة والمضادات الحيوية والضغوطات النفسية الاجتماعية في ظهور متلازمة القولون العصبي وتفاقمها. بالطبع يمكن للضغط النفسي أن يستحث تقلصات الأمعاء، فالنساء اللاتي تعرضن للإيذاء الجنسي على سبيل المثال معرضات للإمساك، حيث تكون عضلات الحوض لديهن مشدودة بشكل مزمن وعاجزة عن الاسترخاء خلال التغوط. في المقابل يمكن أن يؤدي الضغط النفسي إلى حركات لا إرادية في القولون كالتي يعانيها من أصيبوا بخوف شديد، وقد اتضح ذلك بصورة جلية مع طبيب شاب تحول إلى فأر تجارب دون علمه. أعد الباحثون خدعة متقنة بأن أخبروا طالب طب في السنة الرابعة يخضع لفحص تطوعي لتنظير المستقيم بأنهم يرون ورما خبيثا أدى ذلك إلى زيادة انقباض الأمعاء أو تشنجها، وهو ما استمر حتى أوضحوا له الخدعة. أكد هذا النوع من الدراسات أن الضغط النفسي يؤثر في وظيفة القولون لدى الأشخاص الأصحاء والمرضى، وينطبق ما اكتشف عن القولون العصبي على أمراض القناة الهضمية الأخرى. تعاني باتريشا إلى جانب القولون العصبي حرقة المعدة التي بدت عصية على التفسير الطبي، تتحدث عنها بمرارة قائلة: لدى تلك المشكلة المعدية المعوية الغامضة التي لم تشخص قط، إذ تصيبني الحموضة من تناول أشياء غير حريفة على الإطلاق.
اضطررت إلى استبعاد أي شيء ذي نكهة من نظامي الغذائي، وما زلت أجري التحاليل، وما زالوا يخبرونني أنني بخير. أو يجدر بي القول إن أحد التحاليل قد أظهر بالفعل شيئا من الاضطراب، لكنهم أخبروني أنه لا يتناسب بالمرة مع ما أشعر به فعليا. وضعوا ذلك الشيء الذي يدخل من أنفك ويهبط إلى المريء، وقاسوا معدل الحموضة. قالوا إن هناك قدرا ضئيلا من الحموضة، لكنه ليس كافيا للتسبب في درجة الألم التي أعانيها. أتناول عقار البانتلوك منذ 3 أو 4 سنوات، يفترض به أن يمحو الحموضة تماما، وكان يفترض بي أن آخذه لمدة 6 أسابيع فقط. أتناول أيضا عقار ديفول أو جافيسكون كل يوم، وما زلت أعاني أعراض الحموضة، لكنهم لا يستطيعون العثور على أي شيء. الاسم الطبي للمعاناة المزمنة المزعجة من تدفق حمض المعدة إلى المريء هو مرض الارتجاع المعدي المرئي. درس الباحثون في عام 1992 العلاقة بين أعراض الارتجاع والضغط النفسي في من شخصت إصابتهم بالارتجاع المعدي المرئي، ووجد أنه في حين زاد وعي هؤلاء المرضى بالحموضة المرتبطة بالارتجاع إلى حد ملحوظ في أثناء تعرضهم للمحفزات المسببة للضغط النفسي، ظلت معدلات الحموضة ضمن المعايير الموضعية بغض النظر عن المحفز. بمعنى آخر، خفض الضغط النفسي الحد الأدنى للشعور بالألم. يمكن لاختصاصي معوي غير مطلع على الفسيولوجيا العصبية أو سيكيولوجيا الألم، مثل الطبيب الذي فحص المريء السفلي لباتريشا من خلال المنظار، أن يخبرها بضمير مرتاح أن ارتجاع الحمض الذي لاحظه ليس كافيا لتفسير درجة الألم الذي تشعر به. فتثور باتريشا بضمير مرتاح هي الأخرى، مما تراه رفضا قاسيا لعرض يشكل مصدر إزعاج يومي شديد في حياتها. وهذا لا يعني أن مرضى ارتجاع المريء لا يعانون نسبة ارتجاع أكبر مقارنة بالأصحاء، بل على الأرجح يعانون. ومع ذلك فهي أيضا إحدى معضلات التفاعل بين المخ والقناة الهضمية. وجد الباحثون الذين قارنوا بين الأصحاء ومرضى الارتجاع أن ضغط العضلة العاصرة للمريء كان أقل في مرضى الارتجاع، وعليه فقد ساهم انخفاض كفاءة العضلة العاصرة في زيادة معدل نوبات الارتجاع. ولكن كيف يمكن أن يساهم مخ المرء ونفسيته في الارتجاع؟ يحدث ذلك بسبب العصب الحائر المسؤول عن انقباض العضلة العاصرة للمريء السفلي، والذي يتأثر بدوره بمنطقة الوطاء، المنطقة التي كما رأيناها تتلقى المعلومات من المراكز العاطفية في القشرة المعرضة للضغط النفسي. وهكذا يجتمع الحد الأدنى للشعور بالألم في مرضى ارتجاع المريء مع الارتخاء الزائد للعضلة العاصرة، ظاهرتان يمكن ربط كلتيهما بالضغط النفسي. وصفت النساء الثلاث اللاتي قابلنهن في هذا الفصل تجارب ألم مماثلة، وإن كانت باتريشا هي الوحيدة التي تلبي مجموعة أعراضها معايير التشخيص الكاملة للقولون العصبي. وعلى عكس غالبية المرضى في دراسات نورث كارولينا، لم تتعرض
أيا من هؤلاء النساء للاعتداء الجنسي أو الجسدي، سواء وهن فتيات صغيرات أو سيدات بالغات. كيف نفسر إذن انخفاض الحد الأدنى للشعور بالألم عندهن؟ إن المعايرة المنخفضة لترموستات الألم في الجهاز العصبي لا تستلزم التعرض للإيذاء، فالضغط النفسي المزمن كاف لخفض الحد الأدنى للشعور بالألم واستحثاث اليقظة المفرطة في المخ، وفي حين أن الإيذاء يمكن أن يكون مصدرا رئيسيا لمثل هذا الضغط، فثمة ضغوطات أخرى محتملة قد تقع على الطفل الناشئ خفية وأقل وضوحا، لكنها رغم ذلك ضارة. مثل هذه الضغوط حاضرة في العديد من العائلات على الرغم من وجود أبوين محبين لأطفالهما، وتروعهما مجرد فكرة إيذائهم. التجارب التي تؤثر في فسيولوجيا إدراك الألم ووظيفة الأمعاء يمكن أن تحدث لأطفال لا يتعرضون مطلقا للإيذاء بأي معنى للكلمة، بل ولأطفال يشعرون بالحب والحماية. كانت الضغوطات الوقتية المسببة لآلام البطن الحادة التي عانتها ماجدة مرتبطة بوظيفتها، ففي الوقت الذي عملت فيه في أحد مستشفيات نيويورك كان مدير معملها قد استقال مؤخرا، ولم تكن ماجدة على علاقة جيدة مع بديلته. قالت: أضمرت المديرة الجديدة الشر لي منذ البداية بالنظر إلى الماضي. أظنها كانت تبحث عن طرق للتخلص مني منذ يوم وصولها. كان وضعا مزعجا ومتوترا وبائسا للغاية. أنا أحب عملي وأكره البيئة التي أعمل فيها. كنت أعمل لساعات لا تصدق، أحضر في 7 صباحا، وعادة ما أغادر في الموعد المحدد في 4. من حيث المبدأ ما لم يكن لدي اجتماع من نوع ما، وهو ما حدث كثيرا. لم أتوقف قط لتناول الغداء، لم آخذ استراحة قط. كنت آخذ العمل إلى المنزل، وكنت أعمل في عطلات نهاية الأسبوع. لم أحصي عدد الساعات قط، لكنها كانت طويلة بلا توقف، مع ضغوط هائلة وسياسة قذرة وخوف رهيب. فلم تكن ثمة وظائف أنتقل إليها في مجال عملي، حيث إنه تخصص محتضر. لم أرغب قط في العمل بالممارسة العامة، ولم أرغب في معاودة العمل كطبيبة مقيمة لفترة أخرى. حتى مع كل الألم الذي شعرت به، كنت أحضر في 7 صباح الاثنين ولا أتوقف عن العمل أبدا. لم أمرض قط. ما كنت لأمنحهم فرصة للتخلص مني. ما كنت لأدعهم يعثرون على أي مشكلة بي أبدا. لم تكن لدي فكرة عما سأفعله بحياتي إن حدث ذلك. أردت الرحيل بشدة، غير أني لم أكن أدري ماذا سأفعل حينئذ. ولدت ماجدة بمخيم للاجئين في أوروبا الشرقية بعد الحرب، ولأنها ابنة لأبوين ناجيين من الهولوكوست من بولندا، أصيبت بصدمة ثانوية من تجربتهما. لطالما حملت عبئا ثقيلا من الذنب والمسؤولية بسبب معاناة والديها والمشاق التي استمر في مواجهتها. لم يكن قرارها بدخول المجال الطبي وليد ميولها الخاصة. كان الدافع وراء ذلك هو إدراكها لاحتياجات أبويها وتوقعاتهما، وبرغبتها في تخفيف قلقهما حيال أمانها في المستقبل. تقول:
لو كان لأحد أن ينظر إلى مهاراتي الطبيعية لوجدني بارعة في اللغات وبارعة في شرح الأمور. ما كنت لأدخل مجال الطب أبدا لو كانت لي حرية الاختيار. في الواقع كنت أكره الكثير بشأن الطب، ولكن تحتم علي أن أنكر ذلك بيني وبين نفسي. كرهت العديد من المواد الدراسية، وكنت على شفا الرسوب في علم التشريح. كان كابوسا مطبقا. لم أستطع فهم الرياضيات، لم أستطع فهم الفيزياء. ليس عقلي من هذا النوع. لم أبرع قط في العمل السريري. لا أدري إن كان سبق لي في حياتي أن سمعت إحدى النفخات الانبساطية، وهي صوت يصدر في أثناء دقات القلب يمكن سماعه باستخدام سماعة الطبيب. لست أملك ببساطة هذا النوع من المهارة. لا أظنني تحسست يوما طحالا. كنت أتظاهر أنني أفعل لا أكثر. لم تكن تلك أشياء أجيد أو أحب فعلها ببساطة. ظننت أن ما أريده هو أن أكون طبيبة. لم يطلب مني أبواي قط أن أفعل، ولا حذراني يوما من فعل شيء آخر. لقد ذكر فحسب مرات كثيرة أن من الرائع أن يكون المرء قادرا على مساعدة الآخرين، وكيف أن حتى النازين كانوا يحتاجون إلى الأطباء. نعم، اعتدت سماع ذلك أيضا، وأن الأمان هو أن تحمل معرفتك معك طوال الوقت في حقيبتك. صحيح، وليس لأحد أن يسلب ذلك منك، وبغض النظر عن الزمان وبغض النظر عما يحدث، فالأطباء مطلوبون على الدوام، ويمكنك أن تكون مدير نفسك، وما ألطف ذلك. لقد غسل أبواي مخي منذ سن صغيرة جدا، ثم أصبحت باحثة معملية وليس طبيبة عادية بالطريقة التي تخيلها والداي. لم تفهم أمي عملي قط، ولم ترضى حقا مطلقا. كان عملي في المرتبة الثانية نوعا ما، فأنا لا أضع سماعة الطبيب على المريض، ولا أكتب الوصفات الطبية، ولا أفعل كل تلك الأمور التي يفعلها الأطباء الحقيقيون. كل ما أفعله هو النظر إلى العينات والشرائح. هي لا تقولها في وجهي، لكنها تشعر دائما بخيبة أمل إلى حد ما. عندما أدركت ماجدة أن العلاج الطبي التقليدي لن يقدم لها الكثير، بدأت العلاج النفسي. حينها بدأ غضبها العميق المكبوت منذ الطفولة اتجاه والديها في الظهور. تقول: كنت أختصر الطريق بتحميل أبي مسؤولية حياتي المفعمة بالغضب، لأنه كان يصيح ويصرخ. ما كان يخيفني عندما كنت طفلة، لكن المشكلة الأكبر كانت علاقتي بوالدتي. كنت أظنها رائعة، وأننا أفضل صديقتين. كانت صديقتي وداعمتي وحليفتي، والشخص الذي كان يستمع إلي لساعات كلما عدت من المدرسة، والشخص الذي شعرت بالقرب منه وبأنه يتفهمني، وكل تلك الأمور. استلزم الأمر الكثير والكثير من الجلسات لكشف حقيقة أن تلك العلاقة في الحقيقة كانت من نوعية رديئة للغاية. لقد أضعفتني بكل تلك الحماية، تركتني في سذاجة تامة اجتماعيا وداخليا، ولم تساعدني على النمو لأصبح شخصا مستقلا بذاته. لقد أبقتني بحسن نية غير ناضجة على الإطلاق. ومن الأمور الأخرى أيضا أنها كانت تروي لي قصصا عن الهولوكوست. يستمع الأطفال الآخرون إلى قصص الجنيات،
وأنا أستمع إلى قصص الهولوكوست. الكثير من القصص غير اللائقة. هل تشعرين أن معرفة أمور الهولوكوست لم تكن لائقة بالنسبة إليك؟ لم تكن لائقة في عمر 3 أو 4 عندما بدأت في قصها علي. لا أعرف كم كان عمري تحديدا، لكني لا أذكر وقتا لم أستمع فيه إلى قصص عن كيف كادت عائلتي بأكملها تقتل بسببي عندما عبرنا الحدود للهرب من بولندا، وعن كيف أنني كنت أبكي عندما يحملني أي شخص باستثناء أمي، لكني كنت ثقيلة الوزن، فتعثرت أمي وسقطت وأسقطتني في النهر. ولإنقاذي من الغرق تعرضوا جميعا لإطلاق النار وهم يصرخون طلبا للمساعدة. ثم أصيبت أمي بخلع في كتفها ولم تتعافى قط منذ ذلك الحين. لم يقل والدي قط إن الحياة كانت لتصير أسهل من دون طفلة. لقد أراد طفلة وقد أحباني، لكن الشعور بأنني كنت المشكلة ما زال يستولي علي. بالنظر إلى الصدمة التي عاناها والدها والظروف المحيطة بسنوات نشأتها، كان اختيار ماجدة لتجاهل ميولها أمرا لا مفر منه تقريبا، وقد تركها هذا الاختيار أيضا عرضة للضغط النفسي بشكل خطير. كان اعتقادها بأنها عالقة في وظيفة تشعر فيها برفض مديرة معملها الجديدة محفزا منطقيا لآلام البطن الطاحنة التي عانتها. لم تستطع في هذا الوضع توكيد ذاتها أكثر مما استطاعت وهي بعد طفلة في منزل أسرتها. كان منبع ألمها كما أدركت لاحقا هو قمعها اللاواعي للغضب. ذكرنا أن مشاعر البطن أو مشاعر الحدس هي جزء مهم من الجهاز الحسي للجسم، تساعدنا في تقييم البيئة وتقييم ما إذا كان الوضع آمنا أم لا. تضخم مشاعر البطن المدركات التي تعتبرها مراكز المخ العاطفية مهمة، ثم تحملها إلى منطقة الوطاء، وهكذا يصبح ألم البطن إحدى الإشارات التي يبعث بها الجسم رسائل لا ينبغي لنا تجاهلها. يمكننا القول إذن إن الألم هو أيضا وسيلة إدراك، فمن الناحية الفسيولوجية لا تعدو مسارات الألم كونها مجرد رسل تنقل المعلومات التي نمنعها من الوصول إلينا بطرق أكثر مباشرة. إن الألم وسيلة احتياطية قوية للإدراك، ينبهنا عندما تتوقف وسائلنا الأساسية عن العمل. إنه يزودنا بالبيانات التي نتجاهلها على حساب سلامتنا. كانت طفولة فيونا التي نسبت آلام بطنها في البداية إلى القولون التشنجي، ثم عزيت في النهاية إلى القولون العصبي، أخف مأساوية من طفولة ماجدة. ومع ذلك ثمة صدى عاطفي قوي في خوفها المزمن من ألا يتقبلها الآخرون كما هي. تقول: أعتقد بأمان الآن بعد أن صرت امرأة بالغة وعرفت أبي من منظور البالغين أنه لم يتعمد أن يحكم علي بسبب أي شيء فعلته، لكنه كان دائما ينتقد ويقيم. عندما كنت في 17 من عمري قلت لصديقة لي في كاليجاري إنني لم أحظى بوظيفة حقيقية حتى الآن، وكنت أشعر بالفعل حينها أن سيرتي الذاتية لا ترقى إلى مستوى سيرة أختي وأخي، وذلك لأن الحياة مع أبي
كانت دائما أشبه ببناء سيرة ذاتية وليس فعل ما تحب فعله ببساطة. سألتها: في طفولتك هل سبق وأخبرت والديك عن شعورك بالسوء من أمر ما؟ جسديا نعم، ولكن ليس عاطفيا أبدا. لم أبرع قط في الحديث عن تلك الأمور، لا أدري السبب. أعتقد فقط أنها أمور شخصية وخاصة للغاية، لكنني أتحسن. ما كنت لأتحدث معك قط منذ 5 سنوات. في الوقت الذي أجرينا فيه مقابلتنا كانت الضغوط الوقتية في حياة فيونا نابعة من زواجها. كان قد مضى على هذه العلاقة 8 سنوات، وكان لديها طفلان. تقول: يعاني زوجي الاكتئاب ونوبات الهلع، تمر عليه لحظات مفعمة بالقلق حقا. هكذا كان منذ عرفته. إنه رجل عظيم وأنا أحبه كثيرا، لكن على الرغم من طيبة قلبه فإن الاعتناء به منهك للغاية. إنني أشبه بأم له. لدي 3 أطفال، طفل في 39 وطفلين في 36 من العمر. تلك هي المشكلات التي تدركينها. هل يمكن أن تكون الآلام التي تعانينها تجسيدا لشيء آخر لا تنتبهين إليه؟ فبدلا من النظر إلى الآلام كمشكلة، ربما هي حقا مجرد مشاعر باطنية تريد إخبارك بشيء ما. عندما لا تعيرين الإشارات العاطفية انتباها، يقول جسمك: حسنا، إليك بعض الإشارات الجسدية. وإذا لم تعيريها انتباها هي الأخرى، تعلقين في متاعب كبيرة. بعد أسبوع من المحادثة عاودت فيونا الاتصال بي. أباحت لي بأن زوجها لديه مشكلة حقيقية مع إدمان المخدرات، تجاهلتها لفترة طويلة. كانت تكبت قلقها وغضبها، وأرادت التمسك بأمل طفولي في أنه سوف يقلع. وبعد مقابلتنا بدأت تعيد التفكير في وضعها. أما باتريشا التي عانت متلازمة القولون العصبي وارتجاع المريء، فقد عاشت أصعب طفولة من الناحية العاطفية بين النساء ال3 اللاتي ورد ذكرهن في هذا الفصل. لقد نشأت متصورة ليس فقط أن الآخرين لا يتقبلونها كما هي، وإنما لا يرغبون في وجودها بالأساس. تقول: أعرف أنني لم أكن مرغوبة. لست متأكدة متى أول مرة أدركت فيها ذلك، ربما في مراهقتي وربما بعد أن كبرت. فكرت في الأشياء التي قالتها لي أمي، وأدركت أن الإشارات كانت حاضرة منذ كنت طفلة. لم أتعرف عليها في حينها. لم أعرف سوى أنني كنت أشعر بعدم الراحة. لطالما قالت: أتعرفين، لا أظنك تنتمين إلى هذه العائلة. أعتقد أنهم أعطونا الطفل الخطأ. وكانت تقولها بابتسامة على وجهها، ولكن بالطبع غالبا ما يتظاهر الناس بالمزاح عندما يقولون شيئا جادا. تزداد احتمالية إصابة مرضى القولون العصبي بأعراض أخرى في مناطق أخرى بالجسم مقارنة بالآخرين. الحساسية للألم، الصداع النصفي على سبيل المثال، هي مشكلة يتعرض لها العديد من مرضى القولون العصبي، وهي حقيقة يمكننا فهمها بسهولة إذا استوعبنا نظرية تحسس الجهاز العصبي إثر تعرضه لتجربة مسببة للضغط النفسي. يمكن للإدراك المفرط للألم أن يصبح عامًا
كما يتضح من التاريخ الطبي لباتريشا. فبالإضافة إلى القولون العصبي وارتجاع المريء، تعاني باتريشا أمراضا أخرى بما فيها التهاب المثانة والفيبرومالجيا. في دراسة نورث كارولاينا وجد أن غالبية النساء المرضى بالقولون العصبي تعرضن للاعتداء، ووجد أيضا أن طبيب الحالة لم يكن على دراية بتفاصيل الصدمة إلا في 17% فقط من حالات الاعتداء. إن الاستبعاد العملي لتواريخ حياة الناس من النهج الطبي للمرض يحرم الأطباء من أدوات شفاء قوية، كما يجعلهم عرضة لتبني أمل يائس في حدوث معجزة دوائية. وخير دليل على ذلك كان الظهور الخطير لعقار معجزة يعالج متلازمة القولون العصبي. في 24 أكتوبر من عام 2000 حملت ميديكال بوست، وهي صحيفة أسبوعية يقرأها العديد من الأطباء الكنديين، عنوانا حماسيا يقول: دواء جديد يخفف أعراض القولون العصبي لدى النساء. ذكر المقال أن دواء جديدا يدعى ألوزيترون قد تبين بعد التجارب السريرية أنه آمن وليس له آثار جانبية، يخفف الألم بسرعة وبشكل كبير، ويحسن وظيفة الأمعاء في مرضى القولون العصبي، لا سيما لدى النساء اللاتي يأتي مرضهن مصحوبا بإسهال شديد. واستشهد بجهة كندية رائدة تجيز العقار وتأمل أن تتبعها الجهات النظيرة لها. أصبح لدى الأطباء فرصة علاج فعال للقولون العصبي. إن عدم فهمنا لسبب الأعراض يترك مرضى القولون العصبي شاعرين بالإحباط. بعض المرضى لا يتسنى لهم الشعور بالراحة. وردد خبير آخر رئيس قسم الطب في إحدى الجامعات الكندية هذا التقييم الإيجابي للدواء المتوفر حديثا قائلا: إنه اكتشاف مثير حقا، لا يملك المرضى سواه الآن، ما من أدوية أخرى ناجحة، وقد وجدنا أحدها أخيرا. قبل صدور هذا المقال ب4 أشهر كانت صحيفة ميديكال ليت، وهي نشرة أسبوعية محترمة عن الأدوية، قد ذكرت أنه لا يوجد دليل على أن عقار اللوزيترون يقدم أي مزايا مختلفة عن العلاج المعتاد. بالنسبة إلى المرضى الذين تحسنوا فعليا مع الدواء، فقد اختفت فوائده بعد أسبوع واحد من الإيقاف. وأشارت ميديكال ليت أيضا إلى أن بعض النساء اللائي تناولنه أصبن بالتهاب القولون الإقفاري، وهو عرض كارثي محتمل تلتف فيه أنسجة الأمعاء نتيجة نقص الأكسجين الناجم عن قصور الدورة الدموية. في الولايات المتحدة أيضا استقبل عقار اللوزيترون بحفاوة كبيرة، وافقت عليه إدارة الغذاء والدواء في فبراير من عام 2000. وبحلول نهاية نوفمبر بعد شهر واحد فقط من صدور المقال الحماسي لصحيفة ميديكال بوست، أجبرت إدارة الغذاء والدواء الشركة المصنعة على سحب الدواء. ازداد عدد النساء اللاتي يدخلن إلى المستشفى بالتهاب القولون الإقفاري، وتطلبت حالة الكثير منهن تدخلات جراحية. وأفيد بأنه في إحدى الحالات على الأقل توجب استئصال قولون المريضة بالكامل. وظهرت تقارير أيضا عن حدوث وفيات. عندما توصف أدوية في حالة مزمنة مثل القولون العصبي، ينبغي في العادة تناولها لأشهر أو سنوات،
إنه لأمر محفوف بالمخاطر أن نلتزم بعقار جديد لم تثبت سلامته على المدى الطويل بمجرد ظهوره لأول مرة على رفوف الصيدليات، ولا ينبغي للأطباء والمرضى اللجوء إلى دستور الأدوية في حين أن تأثير العوامل النفسية على المرض قد أثبت بما لا يدع مجالا للشك. ثمة أدلة بحثية مشجعة تفيد بأن أدنى حد من التدخل النفسي يمكن أن يؤتي ثماره. في إحدى تجارب بحث العلاج السلوكي المعرفي للمرضى الذين يعانون متلازمة القولون العصبي، أدت 8 جلسات علاج جماعية لمدة 2 ساعتين على مدى 3 أشهر إلى زيادة عدد الاستراتيجيات المعرفية والسلوكية الفعالة وتناقص متزامن للشكوى من آلام البطن، فضلا عن أن التحسن كان مستمرا في فحوصات المتابعة التي أجريت بعد مرور 2 عام. تعاملت ماجدة الطبيبة النيويوركية مع آلام بطنها المضنية بالعمل على غضبها المكبوت خلال جلسات العلاج النفسي، وانخرطت أيضا في مهنة أكثر ملائمة لميولها وشخصيتها. تقول: اختفى شعوري بالألم ل80% من الوقت منذ أمد طويل، وخلال الشهرين أو 3 أشهر الماضية مررت بالمزيد من التحسن. كنت أنظف ثلاجة مكتبي قبل فترة وجيزة، حيث أحتفظ هناك بزجاجة من البنتيلول، دواء لتخفيف تقلصات الأمعاء. صدقا لا أستطيع أن أتذكر متى آخر مرة تناولته، لابد أن ذلك كان منذ 1 أشهر. قررت فيونا أن تأخذ على محمل الجد التحذيرات التي ترسلها آلام بطنها. تركت زوجها عندما اتضح لها أنه غير مستعد للتخلي عن إدمانه للمخدرات. انتقلت مع طفليها إلى مدينة جديدة ورفعت دعوى الطلاق، ولم تعد تعاني الألم.